Salut à tout le monde. Moi, je m'appelle Jude, je suis avec vous pour enseigner la langue française. أهلا وسهلا فيكم. معكم أنا جود مدرسة لغة فرنسية. Soyez le bienvenu dans la première leçon de français dans la classe de 10e. طبعا نحن راح نبتدي اليوم أول درس من دروس صف العاشر أو الأول الثانوي وطبقا للمنهاج السوري للفصل الدراسي الأول. طبعا يعني أنا كتير أجتني يعني تعليقات وطلبات إنه نحن صف العاشر بنريد إنه يعني يكون في فيديوهات شرح للمنهج، والحقيقة أنا اطلعت على المنهج اللي هو اسمه أوريزون معناه الأفق. لقيته المنهج على فكرة مو صعب، هو من المناهج السهلة، بس يمكن في تغيير عن المناهج القديمة، بس هذا التغيير أنا بشوفه إنه هو تغيير إيجابي. هلا كتير في ناس عم تستصعب اللغة الفرنسية، أنا نصيحتي لكم إنه أنتم هلا صف العاشر، تمام؟ يعني السنة القادمة بإذن الله تعالى رح تدخلوا اللي يدخل أدبي واللي يدخل علمي، ماشي؟ طيب نحاول قدر الإمكان إنه نحن في هاي السنة نلم أكبر قدر ممكن معلومات. الكتاب بسيط جدا وأنا رح أتساعد معكم فيه، ولازم انكم انتم تاخذوا اكبر قدر ممكن من الكلمات، تحاولوا انه صعوبه اللغه تتخلصوا منها بقدر الامكان. نحن الحقيقه عدينا بظروف مشابهه، يعني عدينا بهي المرحله زمان، فكان صف العاشر سهل، بس وين ابتدت الصعوبه؟ ابتدت الصعوبه بصف الحادي عشر اللي هو خلص انه هذا الصف ابتدى التاسيس لايش؟ لصف البكالوريا واللي هو تقرير مصير. فضروري جدا خصوصا بالنسبة للغة اني نحن يعني حتى بهي السنة ما نقول والله لا نحن هي سنة استراحة، هذيك السنة كنا بروفي او صف تاسع وهي سنة بنرتاح، لا ما يعني ما هي شغلة بتتاخذ بانه الراحة وهالقصص هي، لا نحاول قدر الامكان انه نحن الصف العاشر اوكي عم ندرس نحن مرتاحين، ما لنا قلقانين، ما عندنا توتر نفسي، نحاول قدر الامكان. كمان بالاضافة لهالشيء هذا انه بالنسبه للغه بالذات سواء كانت لغه فرنسيه او لغه انجليزيه، حاولوا انكم تدرسوها وانتم مستمتعين، يعني تتمتعوا. يعني انتم مثلا قاعدين في البيت تقولوا طب هاي الكلمه ايش معناتها، هاي الكلمه ايش معناتها، انتم برا كمان تفكروا بهي الطريقه، بحيث انه الحاجز صعوبه اللغه نحاول قدر الامكان انه نقلله على قد ما نقدر. وطبعا لو في اي استفسار انا معكم على الفيس، معكم على الواتساب، معكم على يعني حتى في الكومنتس هون في اليوتيوب، ما في اي مشكله، وان شاء الله يعني هيك الكل يستفيد وتكون دروس كويسه، ولو في اي اقتراحات انا برحب فيها. طيب allons-y نبدا. اول شيء انا بحب احكي او بحب اقول لكم انه تابل دي ماتيير اللي هو جدول المحتويات، مثل ما حكيت لكم منهج بسيط جدا، هو مكون من دوسيه، 6 دوسيهات تقريبا. الفصل هاد او السمستر هاد راح يكون ثلاثة دوسيه، والفصل الثاني راح يكون 3 دوسيهات ثانيين. هلا دوسيه 1 protégeant l'environnement scolaire, dossier 2 zoom sur l'artisanat syrien, dossier 3 la lecture et la télé. On a aussi dossier 4 ton avenir te concerne, dossier 5 changeons d'air, dossier 6 les nouvelles technologies. الحلو بهذا المنهج كمان انا يعني حبيت هيك احكي شوي مقدمه بهذا اول فيديو، اني المنهج هذا فيه comprehension orale et comprehension écrite، يعني فرصة لنا انه نحن نبتدي نركز في اشياء مواضيع التعبير، نحاول نكتب جمل، نحاول طبعا نحن كيف نقدر نكتب جمل لما بنحفظ كلمات كتير، لما بنسمع كتير. الكومبريهنسيون اورال كمان نحاول قدر الامكان اني نسمع اكثر، يعني ما نحط النص قدامنا يلا نجيب مثلا كتاب اللي فيه النصوص ونبتدي نشتغل، لا حاولوا انكم تسمعوا. فانا في هذا الفيديو اصلا وبالفيديوهات كمان القادمه باذن الله راح يكون انه الجزء اللي هو الكومبريهنسيون اورال انكم تسمعوا، وحاولوا مثلا تسمعوا كذا مره بحيث انكم تشوفوا يعني تحاولوا تفهموا انه طيب ايش فهمنا من هذا النص، نقدر انه نلم طب الاسئله اللي موجوده نقدر انه نجاوب عليها، وهكذا. دايما اللغه لازم نحاول نبسطها منشان نقدر اني نتعامل بصوره جيده. وانا طبعا بعتذر عن الاطاله، بس بحب دايما في اول فيديو اني اوضح بعض النقاط الرئيسيه مشان يعني يكون في يعني طريق واضح نحن ماشيين عليه.
باذن الله تعالى. وان شاء الله يا رب الله يوفقكم جميعا، ويعني بتمنى لكم كل خير، وبتمنى كمان يعني تكون درجاتكم وعلاماتكم منيحه ان شاء الله في الامتحان، تاخذوا العلامات التامه باذن الله. Maintenant, on a les objectifs du dossier 1. Quels sont les objectifs du dossier 1? Ça veut dire يعني ما هي أهداف الوحدة الدراسية الأولى. دوسيه معناتها وحدة دراسية أولى، ونفس الكلمة هي unité، التنتين نفس الشيء. طيب نحن مثل ما حكينا من شوي إنه أهدافنا من كل دوسيه نحن بنتناوله هي إنه نعمل شيء اسمه compréhension orale، compréhension expression orale، compréhension écrite، grammaire، production écrite et projet. Qu'est-ce que ça veut dire؟ يعني compréhension orale يعني انه نحن نفهم، بسموه جزء الاستماع هذا، تمام؟ compréhension orale معنى compréhension معناته الفهم، انك تفهم الكلام اللي بينقال، تقدر تتلقى شفهيا، تمام؟ طبعا نحن بالعربي الكلمتين هدول بنقول عنهم الجزء الاستماعي او الاستماع. Qu'est-ce que ça veut dire compréhension orale? Ça veut dire comprendre des informations de base concernant la protection de l'environnement au lycée. يعني انك انت يعني تتلقى المعلومات، تفهم المعلومات هي الأساسية اللي هي متعلقة بحماية البيئة وين في المدرسة الثانوية، تمام؟ هذا المقصود فيه، لأن نحن طبعا عنوان الدوسيه هو protégeant l'environnement scolaire، n'est-ce pas? protégeant l'environnement scolaire. Ça veut dire يعني لنحمي بيئتنا المدرسية. جزء هو عبارة عن compréhension orale، يعني انك انت يعني تسمع الكلام اللي رح ينقال في هذا الموضوع اللي هو نحمي بيئتنا المدرسية، وتنسأل أسئلة عليه وتبتدي تحل هاي الأسئلة من فهمك لهذا الكلام. هلا دايما أنا بنصح بهذا الجزء اللي هو الكومبريهنسيون أورال إني نحن نسمع كويس، تسمع مرة ومرتين وثلاثة، حتى أنت إذا يعني أدنيك ما متعودين على سمع الفرنسي حاول تسمع كذا مرة. هلا لما بتسمع الكلام بتبتدي يعني تاخذ مثلا كلمات معينه، فلما بتنسال اسئله بتتذكر. وحاول مثلا انك انت تاخذ حتى ورقه وتكتب عليها او تكتبي عليها اني مثلا سمعت هاي الكلمه، مثلا انه يعني اي كلمه مثلا بتنقال هيك كلمه اساسيه مثل ما رح نشوف بعد شوي، فنروح نروح كاتبينها على الورقه انه كيف طريقه مثلا نحمي البيئه، ما نعمل كذا، ما نرمي الاوراق الى اخره. فنكتب الاشياء الاساسيه هي في اي موضوع مشان لما انسال الاسئله اقدر ارجع مثلا فلانه حكت كذا، فلانه حكت كذا، وهكذا. طيب في عندنا كمان شيء اسمه اكسبرسيون اورال. اكسبرسيون اورال ça veut dire انك انت تعبر شفهيا، يعني s'informer sur un comportement، يعني انك انت تستعلم عن سلوك معين او عن تصرف معين. exprimer ses sentiments sur un acte positif ou négatif، يعني انك انت تعبر بمشاعرك على موقف معين او بفعل معين، سواء كان هذا الشيء ايجابي او سلبي، بس انك انت اورالمون، يعني ça veut dire انك بشكل شفهي. On a aussi compréhension écrite. compréhension écrite ça veut dire معناتها المواضيع او انك انت يعني بتعبر بالكتابه. lire et comprendre des informations de base concernant les études de l'enseignement secondaire، يعني انك انت تقرا وتفهم المعلومات الاساسيه المتعلقه بالدراسات حول ايش؟ طبعا حول التعليم المدرسي. خلص، يعني انك انت حسب المنهج المدرسي تبعك او انك انت تبتدي تفهم هاي المعلومات حسب الموضوع المطروح. خلاص، وتبتدي تكتب تعبر عنه. يعني نحن هلا عم نحكي على بروتيجون نوتر انفيرونمون سكوندير، يعني انه كيف نحن بنحمي بيئتنا المدرسيه، فانك انت تقدر تكتب هذا الشيء بايديك على الورقه. ايضا عندنا جرامير اللي هو القواعد. جزء القواعد الحقيقه قواعد سهله، انتم هذيك السنه اخذتوا قواعد كثيره وكان عندكم طبعا شهاده. هاي السنه لا، مخففين عليكم كثير، قواعد بسيطه. مثلا بهذا اول درس هو accorder l'adjectif qualificatif en genre et en nombre، انك انت كيف تعمل المطابقه مع الصفات، رح نشوفه طبعا في وقته حسب العدد وحسب النوع.
أيضا accorder le participe passé sujet révision complément كيف إنك أنت كمان تعمل المطابقة مع شيء اسمه participe passé إذا بتتذكروا الماضي صيغة الماضي كيف إنكم أنتم بتطبقوها مع إيش إنه حسب مثلا مذكر مؤنث لآخره هذا الشيء كمان رح نحكي فيه لما يجي وقته. production écrite كمان إنك أنت تكتب يعني بمعنى إيش تعمل إنتاج كتابي rédiger un mail à quelqu'un concernant le choix entre la section scientifique ou littéraire et la poursuite des études يعني إنك أنت تكتب ميل أو تكتب ميل بإيديك لشخص ما هذا الشيء بيتضمن إنه أنت تختار entre la section scientifique إنه مثلا بدك تدخل مثلا في القسم العلمي أو القسم الأدبي لتكمل دراستك. طبعا مثل ما بتعرفوا أكيد يعني إنه هاي السنة بتدرسوا مواد أدبية وعلمية وبعدين السنة القادمة خلص بتكونوا حددتوا اختياركم فاللي بده يدخل علمي بيدخل علمي اللي بده يدخل أدبي بيدخل أدبي حسب كل واحد شو هي ميوله. بروجي يعني المشروع النهائي اللي بدنا نعمله هو préparer le projet إني نحضر مشروع réaliser des activités pour améliorer l'environnement dans votre lycée يعني إنك أنت تنجز مجموعة من النشاطات أو نشاطات من أجل إنك أنت تحسن البيئة المدرسة الثانوية lycée يعني مدرسة ثانوية. Alors la compréhension orale رح نبتدي هلا اول جزء اللي هو الاستماع الشفهي. pour vous aider طبعا هون عم بيساعدك يعني لمساعدتكم عم بيعطيك معنى كلمتين. اول كلمه essentiel essentiel ça veut dire très important يعني كثير مهم ماشي essentiel اساسي très important يعني هام جدا. un comportement ça veut dire سلوك او تصرف بشرح لك هي بيقول لك انه manière de se conduire يعني إن طريقة انك انت تقود نفسك يعني بمعنى كيف تتصرف سلوكك هذا المقصود. À la rentrée, un journaliste visite un lycée. Il interroge 3 étudiants, Tania, sa mère et Loris en... Que fais-tu pour garder ton lycée propre? Toi, Tania. Moi, je ne piétine pas les belles fleurs qui entourent mon lycée, car vivre dans un cadre propre est essentiel. Je sens vraiment de la peine en voyant certains copains de classe écraser des pieds le gazon vert. Et toi, sa mère, comment tu te comportes pour garder la propreté de la classe? Moi, je ne jette rien par terre. Je suis la poussière du ventre avant de m'asseoir et je suis satisfait de mon comportement. Et je crois que chacun d'entre nous peut contribuer à la propreté. Et enfin, toi, Loris, comment tu participes à améliorer le milieu scolaire? Cette année, notre classe a planté des arbustes dans la cour. Ma tâche est de les arroser chaque jour. J'éprouve un grand plaisir en accomplissant ce travail. Je vous remercie beaucoup. Et alors, après ce que vous avez entendu, répondez aux questions suivantes. طبعا بعد ما سمعنا المقطع السابق الشخصيات اللي عم تحكي مع بعضها مطلوب مننا حاليا انه نجاوب على هاي الاسئله. هلا انا قلت لكم انه حاولوا يعني انكم المقطع تعيدوه كذا مره وهلا انتم مثلا بعد ما انه عدتوه انا رح اقراه قدامكم هلا قرايه سريعه اول مره بعدين قرايه بطيئه واشرح لكم الكلمات. بس كمان بدي اعطيكم نصيحه انكم انتم حتى لما بتسمعوا حاولوا تفهموا المعنى العام. هلا كثير لما بنسمع وخصوصا بنسمع مثلا بشكل سريع او هيك في كلمات بتوقع مننا هذا الشيء طبيعي خصوصا انكم انتم لسه يعني ما نكون بمرحله يعني ما نكون بمرحله متقدمه من اللغه فشيء طبيعي رح تلاقوا انه في اشياء بتضيع منكم. الحل انكم دائما تحاولوا انكم تركزوا على السمع قد ما بتقدروا. طيب alors on a à la rentrée un journaliste visite un lycée. Il interroge 3 étudiants, Tania, sa mère et Loris en classe. Le journaliste dit: Que fais-tu pour garder ton lycée propre? Toi, Tania. Moi,
je ne piétine pas les belles fleurs qui entourent mon lycée, car vivre dans un cadre propre est essentiel. Je sens vraiment de la peine en voyant certains copains de classe écraser des pieds le gazon vert. Le journaliste: et toi, Samer, comment tu te comportes pour garder la propreté de la classe? Moi, je ne jette rien par terre. Je suis la poussière du banc avant de m'asseoir et je suis satisfait de mon comportement et je crois que chacun d'entre nous peut contribuer à la propreté du lycée. Le journaliste: et enfin, toi, Loris, comment tu participes à améliorer le milieu scolaire? Cette année, notre classe a planté des arbustes dans la cour. Ma tâche est de les arroser chaque jour. J'éprouve un grand plaisir en accomplissant ce travail. Le journaliste: je vous remercie beaucoup. طيب انتوا طبعا بتقدروا ترجعوا تعيدوا كذا مره. انا راح اقرا هلا جمله واشرح لكم معناها مشان ننتقل للجزء الاكسرسيس وتلاقوا قديش الامور سهله. هلا à la rentrée ça veut dire يعني رجع المدرسه. un journaliste visite un lycée يعني بالعوده للمدارس في صحفي هو زار مدرسه ثانويه. il interroge 3 étudiants. قعد يسال ثلاث طلاب اللي هن تانيا، تامر et لوريس. تانيا ولوريس وسامر في الصف. le journaliste سأل: que fais-tu pour garder ton lycée propre؟ يعني ايش بتعملوا او انت ايش بتعمل منشان انك انت تحافظ على مدرستك نظيفة؟ طبعا عم بسألها لمين؟ لتانيا. يعني ماذا تفعلين يا تانيا للحفاظ على مدرستك الثانوية نظيفة؟ قالت له تانيا: moi je ne piétine pas les belles fleurs qui entourent mon lycée. يعني أنا بالنسبة لي ما ما بقرب وما بقطع يعني الورد الجميل، الفلور، الأزهار الجميلة اللي هي تحيط بمدرستي الثانوية. لأنه vivre dans un cadre propre est essentiel. لأنك أنت تعيش بإطار أو بمكان نظيف هذا الشيء أساسي. Je sens vraiment de la peine en voyant certains copains de classe écraser des pieds le gazon vert. أنا كتير بشعر بالألم لما بشوف بعض الزملاء في الصف بيجوا يعني بيدوسوا بأقدامهم على العشب الأخضر. طبعا الصحفي قال: et toi Samer, comment tu te comportes pour garder la propreté de la classe؟ وانت يا سامر ايش بتعمل او كيف بتتصرف؟ تصرف يعني تصرفك او سلوكك مشان تحافظ على نظافة المدرسة. قال له: moi je ne jette rien par terre. انا ما برمي شيء على الارض. je suis la poussière du banc avant de m'asseoir et je suis satisfait de mon comportement. يعني أنا بحاول دايما إني لا بوسير طبعا دي بونك، يعني بمسح الغبار عن البنك أو عن المقعد قبل ما أقعد عليه. et je suis satisfait وأنا راضي عن تصرفي هذا. et je crois que chacun d'entre nous peut contribuer à la propreté du lycée. يعني بعتقد إنه لازم كل واحد من بيناتنا هو يساهم بنظافة المدرسة. le journaliste قال طبعا شاف آخر وحدة اللي هي لوريس. قال لها: et enfin toi Loris, comment tu participes à améliorer le milieu scolaire؟ وانتي يا لوريس كيف يعني كيف بتشاركي او شو بتعملي، كيف مشاركتك بتكون لتحسين البيئة المدرسية؟ قالت له: cette année notre classe a planté des arbustes dans la cour. يعني هاي السنة صفنا هو زرع شجيرات. طبعا أغب شجرة، أربوست يعني شجيرة، فجمع هاي طبعا هو قطف أو عفوا زرع شجيرات في الباحة، باحة المدرسة. ما تاش et de les arroser chaque jour. أنا مهمتي إني أنا أسقي، كانت إني أسقي إيش هالشجيرات هاي كل يوم. j'éprouve un grand plaisir en accomplissant ce travail. وأنا الحقيقة لقيت أني الفرحة الكبيرة أو السعادة الغامرة وأنا بعمل هذا أو بطبق هذا العمل. جورناليست قال: je vous remercie beaucoup. أنا بشكركم جميعا.
هلا ممكن انتم اثناء ما سمعتوا المقطع هذا لقيتوه شوي صعب، بس انتم حاولوا ايش؟ حاولوا انكم تاخذوا كلمات. يعني مثلا عرفتوا في البدايه اني الجورناليست او صحفي عم بيسال 3 طلاب، تانيا وسامر ولوريس. مباشره انت على الورقه تكتب تانيا مثلا قالت اني je ne piétine pas les belles fleurs qui entourent mon lycée. تمام؟ قال مثلا عندي مين الجورناليست لما سأل كمان سامر قال له انه انا ما برمي شيء على الارض، je ne jette rien par terre. كمان لما انسألت لوريس قالت ان هي notre classe a planté des arbustes dans la cour، وانا وظيفتي كانت اني ايش؟ اني اسقي. فبتاخذ انت كلمه يعني انه planter les arbustes بهذا الشكل. فيعني حاولوا انكم انتم دائما تاخذوا مثل ما قلت لكم كلمات معينه. طيب هلا نحن بعد ما فهمنا هذا النص رح نبتدي نشوف الأسئلة المطروحة بهذا الموضوع. أول شيء on a appelé écoutez طبعا puis cocher la bonne réponse. Pour Tania, vivre dans un cadre propre. يعني بالنسبة لتانيا العيش بجو نظيف عبارة عن إيش؟ est très important, n'est pas essentiel, n'est pas primordial. يعني هو بالنسبة لها كتير مهم ولا مانو مهم مانو أساسي ولا ما له أولوية؟ برأيكم أي وحدة؟ طبعا هو بالنسبة لها كتير أساسي. ليش؟ لأن هي أصلا إيش قالت تانيا إنه je ne piétine pas les belles fleurs، يعني هي ما بتقرب أو ما بتقطع. طبعا بيتين سافودير البيه هي القدم، تمام؟ فهي ما بتدعس بقدمها على ايش؟ على الزهور، هذا المقصود فيه. خلص؟ فاذا هي بالنسبه لها هذا الشيء كثير اساسي. هلا في عندنا بالنسبه لسامر aime jeter des papiers par terre, croit que chaque étudiant peut contribuer à la propreté du lycée, n'est pas satisfait de sa conduite. يعني بالنسبه لسامر انه هو بحب انه يرمي الاوراق على الارض، ولا بيعتقد انه que chaque étudiant peut contribuer انه كل طالب بيقدر انه هو يساهم بنظافه المدرسه، ولا n'est pas satisfait de sa conduite يعني هو ما مقتنع بتصرفه. لا طبعا بيعتقد انه chaque étudiant peut contribuer à la propreté du lycée. طبعا هو ايش بيقول سامر؟ je suis satisfait de mon comportement et je crois que chacun d'entre nous peut contribuer à la propreté du lycée. أيضا on a aussi 3 en arrosant les arbustes dans la cour, Loris éprouve. يعني بالنسبة لسقي الشجيرات في البحث المدرسة إنه نسقيها يعني كل يوم، بالنسبة للوريس هي هذا الشيء بيحسسها أو بيشعرها بالحزن de la tristesse، ولا du mécontentement يعني بالاستياء، ولا de la joie بالسعادة طبعا de la joie. On a aussi B. Associer les questions posées par le journaliste avec les personnes interrogées et leur comportement. Ça veut dire انك انت طابق الاسئله اللي هي مطروحه من خلال الصحفي مع الاشخاص اللي هن طبعا الطلاب هدول الثلاثه اللي موجودين وتصرفاتهم. اول شيء عندنا هون que fais-tu pour garder ton lycée beau؟ يعني ماذا تفعل من أجل أنه أنت تحافظ على مدرستك جميلة. كمان طبعا هدول الأسئلة بالنسبة للجورناليست. الأسئلة هي لمين انسألت مثلا للوريس ولا سامر ولا تانيا. وكمان الجواب اللي أجا هذا الجواب ne pas cueillir des fleurs, ne rien jeter par terre ou arroser les plantes بالنسبة لمين؟ طبعا أول شيء بالنسبة أول سؤال que fais-tu pour garder ton lycée beau؟ ما استفعل مشان إنه مدرستك تضل إن جميلة. هذا السؤال كان موجه لمين؟ لتانيا. تمام؟ طبعا نحن بنرجع نتأكد que fais-tu pour garder ton lycée propre؟ هو سألها إنه إيش بتعملي مشان تضل مدرستك نظيفة. سأل سامي إيش بتعمل مشان إنك تحافظ على نظافة الصف. سأل et enfin toi Loris comment tu participes à améliorer le milieu scolaire؟ يعني كيف بتشاركي مشان انك انت تحسني ايش البيئة المدرسية.
فهون أول سؤال طبعا موجه لمين؟ موجه لتانيا. Comment tu participes à l'amélioration de l'environnement au lycée؟ يعني إيش بتتصرفي أو إيش بتعملي من شان إنك يعني تشتركي بتحسين البيئة المدرسية؟ طبعا هذا السؤال موجه لمين؟ موجه للوريس. Comment tu te comportes pour garder la propreté de la classe؟ يعني ماذا تفعل من أجل الحفاظ على نظافة الكلاس أو الصف؟ هو لمين؟ السؤال موجه لسامر. هذا هو كومبورت، ماذا تجلب أو ماذا تفعل بهذا المعنى. طيب هلا هون ne pas cueillir les fleurs يعني ما نقطف الأزهار. طبعا تانيا قالت إنه هي ما بتدعس ne piétine pas، تمام؟ ما بتدعس على إيش؟ على الأزهار أو ما بتدوس عليهم. فهاد يعني عدم قطفهم معناتها تانية. ne rien jeter par terre إنه ما نرمي على الأرض الأوراق لمين؟ لسامر. arroser les plantes اللي هي لوريس اللي هي مهامة إنه كل يوم إنها تسقي إيش؟ تسقي الشجيرات هاي أو الزرع. et vous comment vous participez à préserver le jardin de votre quartier؟ يعني وأنتوا كيف تشتركوا بإنكم تحافظوا على الحديقة في الحي تبعكم اللي أنتوا ساكنين فيها. طبعا طبقا لهذا الكلام تقدروا انتم كمان تكتبوا تقولوا شو الشيء اللي بتعملوه. يعني مثلا je ne jette rien par terre, je suis la poussière du banc الى اخره. تاخذوا من هذا الكلام وتبتدوا تقولوا تعبروا عن رايكم، وممكن تشاركونا هذا الكلام في جزء الكومنتس في التعليقات. On a aussi associé les trois colonnes A, B, C بنفس الموضوع. عندي cueillir يعني يقطف، jeter يرمي، arroser يسقي، planter يعني بيزرع، couper بيقطع، écraser qu'est-ce que ça veut dire؟ écraser ça veut dire بيدعس أو piétine، يعني هي نفس معنى piétine pied من جاي من كلمة pied اللي هي القدم، فهو بيدعس. écraser كمان نفس الشيء إنك أنت تدعس. طيب graver son nom يعني بينحت اسمه أو بيكتب اسمه، بيكتبه على الحيط أو على المقعد. nettoyer يعني ينظف، nettoyer ça veut dire ينظف. B des papiers par terre يعني الورق على الأرض، des fleurs يعني الأزهار، des arbres الأشجار، le gazon vert العشب الأخضر، sur le banc يعني على المقعد، les murs يعني الحيطان أو الجدران، comportement positif يعني السلوك أو التصرف الإيجابي، comportement négatif التصرف السلبي. يعني نحن رح نقول مثلا أول وحدة كيف بدي أقولها. cueillir بيقطف des fleurs بيقطف الأزهار. طيب يعتبر إيش؟ يعتبر comportement positif و négatif في هاي الحالة؟ إنه بيقطف الأزهار يبقى comportement négatif. jeter des papiers par terre comportement négatif لأنه بيرمي الأوراق على الأرض. arroser des fleurs معناته comportement positif لأنه هو بيسقي الأزهار أو arroser des arbres إنه بيسقي مين؟ الأشجار. planter des fleurs يعني بيزرع مين؟ بيزرع الأزهار. يعتبر إيش؟ يعتبر comportement positif. couper des arbres بيقطع الأشجار comportement négatif إلى آخره. أنتوا رح تاخذوا كل وحدة وتشكلوا عليها جملة وتقولوا هل هو comportement positif أو comportement négatif. Maintenant B. Utilisez l'une de ces expressions suivantes يعني استعملوا وحدة من التعبير الآتية. شوف إيش هي التعبير. Je suis en colère. Qu'est-ce que ça veut dire؟ يعني أنا إيش؟ أنا غاضب أو أنا غاضبة. Je sens de la joie يعني أنا بشعر بالسعادة أو أنا سعيد أو أنا سعيدة، تمام؟ أو بشعر بالسعادة. Je suis content يعني أنا سعيد أو أنا مسرور. Je suis contente féminin يعني أنا مسرورة. Je suis déçu أنا محبط. لو بدي أقول أنا محبطة je suis déçu avec eux. Pour exprimer oralement vos sentiments envers ces différentes situations يعني لتعبر بشكل شفهي تمام عن مشاعركم حيال إيش المواقف المختلفة التالية أو المواقف المختلفة عندكم في حياتكم. La bibliothèque est vraiment propre يعني المكتبة هي حقا نظيفة. طبعا إيش راح أكون في حالة؟ je sens de la joie أكيد أو je suis content. La cour de récréation est pleine d'ordures. Qu'est-ce que ça veut dire؟ يعني نقدر نقول هون
اللي هي كور دو ريكرياسيون، يعني وقت الاستراحة أو الباحث الاستراحة بهذا المعنى. هي مليئة إيش بالقمامة أو بالنفايات. طبعا إيش je suis en colère، أنا غاضب. تمام. toutes les fleurs sont par terre، يعني كل الأزهار هي على إيش؟ على الأرض. وبالتالي إيش؟ وبالتالي أنا je suis en colère، يعني أنا غاضب أو أنا محبط، je suis déçu. une poubelle dans chaque classe، يعني نفايات أو القمامة هي موجودة في كل صف. كمان إيش رح أكون أكيد غاضب أو رح أكون محبط، je suis déçu ou je suis en colère. On a aussi compréhension écrite، يعني الجزء إيش اللي هو التعبير الكتابي. شيخ بلال، طبعا هون عندنا مثل ما نكون شايفين ميل، قدامنا ميل دو كريم، الايميل هاد طبعا مبعوث لمين؟ يعني كريم بيرسل لمين؟ لبلال. طيب ايش بيقول له؟ en réponse à ta question، بيجاوب له على سؤاله. cher Bilal، c'est avec une immense joie que j'ai reçu la nouvelle. Enfin, tu as fini le cycle de base et bravo pour les bonnes notes. Mais les choses sont un peu différentes dans le cycle secondaire et surtout avec la classe de 10e où tu dois faire un choix délicat entre la section scientifique et littéraire et cela va déterminer ton avenir après le bac. Qu'est-ce que ça veut dire ce paragraphe؟ معناته طبعا بقول له عزيزي بلال، أنا طبعا مع الفرحة، يعني c'est avec une immense joie، مع فرحة غامرة أو مع سعادة غامرة que j'ai reçu la nouvelle، إني أنا يعني استلمت الجديد تبعك أو عرفت أخبارك. enfin tu as fini le cycle، وأخيرا إنك أنت أنهيت المرحلة الأساسية اللي هي cycle de base. وبرافو pour les bonnes notes، كتير منيح إنك أنت جايب درجات أو علامات كويسة جيدة. mais les choses sont un peu différentes dans le cycle secondaire، لكن في اختلافات، بعض الاختلافات في الأمور في المرحلة إيش؟ في المرحلة الثانوية. et surtout وبالأخص avec la classe de 10e، في إيش؟ في صف العاشر. où tu dois faire un choix، لأنك أنت في الصف العاشر بدك تبتدي تفكر وتعمل إيش؟ تعمل اختيارك الدقيق ما بين section scientifique القسم العلمي والقسم إيش؟ littéraire الأدبي. et cela va déterminer ton avenir après le bac، وهذا الشيء راح يخليك إنك أنت تحدد مستقبلك إيش بعد البكالوريا، يعني أنت بدك تدخل كلية أدبية أو كلية علمية. les 3/4 des bacheliers section littéraire s'inscrivent dans les domaines arts, lettres, langues et sciences humaines et sociales, tandis que ceux qui choisissent la section scientifique, c'est pour poursuivre les études universitaires dans les domaines des sciences, des technologies et de la santé. Le bac scientifique permet également de réussir dans de nombreuses filières comme l'économie et l'architecture. Qu'est-ce que ça veut dire؟ يعني 3/4 الخريجين في القسم الأدبي هن بيكتبوا في يعني dans les domaines، في المجالات، أو يعني هن بيقدروا ينضموا أو بيناسبهم المجالات التالية اللي هي الفن، اللتر يعني الأشياء الأدبية، اللغات، السيونس humaines والعلوم الإنسانية et sociale والاجتماعية. tandis que ceux qui choisissent la section scientifique، طبعا يعني من بين هؤلاء اللي بيختاروا القسم العلمي مشان انه هن يقدروا يكملوا دراستهم الجامعية في المجالات التالية اللي هي العلوم، التكنولوجيا، الصحة. هلا لو باك سيونتيفيك، البكالوريا العلمية، هي بتسمح بكل تأكيد طبعا أو أيضا في النجاح réussir بالنجاح dans de nombreuses filières بمجالات كتيرة مثل économie الاقتصاد والهندسة المعمارية architecture. Moi
quand j'étais dans cette classe là، يعني أنا بالنسبة لي لما كنت في هذا الصف j'ai choisi la section scientifique، اخترت القسم العلمي. je l'ai choisi pour faire de la médecine، أنا اخترته مشان إنه بدي أكمل طب. me voilà en deuxième année، طبعا عملت هذا الشيء في السنة الثانية اللي هي طبعا بال11. et j'aime beaucoup ce que je fais، وكتير فرحت للشيء اللي عملته. mon conseil، طبعا هو بيقول له me voilà en deuxième année et j'aime beaucoup ce que je fais، انه هو اختار، طبعا هو سبقه بالسنه فهو اختار في الشيء هذا. هلا هو حاليا وين؟ في السنه الثانيه اللي هي ال11. et j'aime beaucoup ce que je fais، وانا مبسوط للشيء اللي ايش اللي عملته. mon conseil à toi c'est de suivre ta passion et tu seras heureux de faire le métier qui te convient le plus. à bientôt كريم. يعني انا نصيحتي لك انك انت تتبع ميولك، ورح تكون كتير مسرور أو سعيد بأنك أنت تاخد أو تعمل المهنة اللي بتناسبك واللي أنت بتحبها. إلى لقاء قريب كريم. طيب، maintenant on a les questions. Choisissez la bonne réponse et donnez la justification. يعني اختار الإجابة الصحيحة وأعطي إيش التبرير. il s'agit، هذا الشيء بيعني de message publicitaire، يعني هي رسالة عامة، ولا d'une lettre familiale، يعني هي رسالة عائلية، ولا de mail amical، ولا هو عبارة عن إيميل، ميل الأصدقاء. هو طبعا ميل أصدقاء لأنه فيه إيش؟ فيه نصح. بلال vient de terminer، يعني بلال هو بده ينهي إيش؟ le cycle secondaire، المرحلة الثانوية. أنهى، ماذا أنهى؟ المرحلة الثانوية. le cycle de base، المرحلة الأساسية، ولا le bac، البكالوريا. لا، هو طبعا أنهى إيش؟ le cycle de base. كريم propose à بلال، يعني كريم اقترح على بلال de choisir la section littéraire، يعني إنه يختار المجال الأدبي. choisir la section scientifique، إنه يختار المجال، باختيار المجال العلمي، ولا choisir ce qu'il aime، ولا إنه اختيار ما يحب. طبعا اختيار ما يحب، choisir de ce qu'il aime. كريم est étudiant، médecin، architecte. هو حاليا طبعا إيش؟ étudiant لسه. طيب، relevez des mots du texte pour remplir le tableau suivant، يعني إنه خد الكلمات اللي موجودة في النص وأملأ الجدول. كيف رح تملأه؟ domaine d'études scientifiques، يعني المجالات العلمية، ودومين d'études littéraires، يعني المجالات الأدبية. مثلا مثل الإيكونومي، هو مجال علمي ولا أدبي؟ لا طبعا سيونتيفيك. architecture، الهندسة المعمارية، سيونتيفيك. لا ميديسين مثلا، الطب هو كمان مجال علمي. بالنسبة للمجالات الأدبية هو إيش؟ أدبي، وهكذا. طبعا سهلة، انتوا رح ترجعوا للنص هاد وتختاروا منه. وهيك نكون وصلنا لآخر الفيديو، وإن شاء الله لنا لقاء بفيديو تاني رح نشتغل فيه الجزء الثاني من الدوسيه هاي اللي هي دوسيه 1، قسم القواعد. رح نكمل باقي الدوسيه وباقي المواضيع اللي موجودة ضمن هاي الدوسيه. ولو في أي أسئلة مثل ما حكيت لكم ممكن إنكم تكتبوا في التعليقات أسفل الفيديو، أو تتواصلوا معي عن طريق الواتساب، أو تتواصلوا عن طريق الفيسبوك. ما في مشكلة، أي وسيلة بتلاقوها مناسبة ما في مشكلة. أنا برحب بجميع الأسئلة، وإن شاء الله بشوفكم بأحسن حال. السلام عليكم.